السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نبداو لا بارتي في لا كونتابيليتي جينيرال لا فاكتوراسيون، يعني غادي نهضروا على الفاتورة. داكور. دونك باغ ديفينيسيون اشنو هو التعريف ديال الفاتورة؟ دونك يعني لا فاكتور سي un document de base. Document de base de quoi? De tout enregistrement comptable. بمعنى la facture c'est une pièce justificative. يعني هي لا باز ديال لونجسترومون كونطابل. ما يمكنش انا ندوز واحد المونطون، واحد المبلغ، واحد لا ديبونس ولا واحد لا شارج في لا كونطابيليتي الا ما كانت عندنا بياس جيستيفيكاتيف. بين هاد لي بياس جيستيفيكاتيف هما لا فاكتور. داكور. enregistrement comptable concernant une opération d'achat. يعني اما تكون عندنا هاد لا فاكتور سوا في l'achat ولا الفونت. داكور. opération d'achat ou bien de vente. مثلا achat de marchandises ولا achat de matières premières ولا achat d'emballage ولا le vente de marchandises ولا le vente de biens et services produits ou la vente de services, etc. Cet écrit constate le montant que le client, puisque la facture, donc في اي opération d'affaires, في اي عمليه ديال affaire، مثلا واحد affaire، d'accord، واحد l'affaire بين un client هو الزبون et un fournisseur. الزبون هو الكليون والفورنيسور هو المورد، هو اللي تيعطينا السلعه. دونك هاد الغولاسيون يعني على سميناها دوا، يعني لو كليون دوا payer le montant ou la totalité ديال المونطون de la facture doit payer à qui? Au client, doit payer pardon au fournisseur. دونك تنقولوا بان لو فورنيسور عنده كوا، يعني عنده واحد une créance envers quoi? Envers les clients. يعني تيتسال الكليون، و le client عنده une dette envers le fournisseur، يعني دين. Donc cela s'explique que l'on emploie souvent le terme facture doit. Elle est سميناها doit puisque le client doit payer au fournisseur le montant total de la facture. كاينه également une facture d'avoir اللي غادي نشوفها من بعد، هي facture ديال retour de marchandise مثلا اللي تتجي من بعد الغوتور دو مارشانديز. ولكن الشوز اللي خصنا نعرفوا بان لا فاكتور ايطابلي باغ كي، شكون اللي تيقاد لنا لا فاكتور؟ توجور لا فاكتور دوا ولا لا فاكتور افوار ايطابلي باغ كي؟ باغ لو فورنيسور. تيدير واحد جوج النسخ، وحده تتبقى عند الفورنيسور المورد وحده تتمشي عند الكليان، وتتكون ايغالمون واحد ديبليكاتا او كاو كاين بيرت ديال هاد تودرات لشي واحد مثلا فيهم لا فاكتور. تري بيان. اشنا هي لا فونكسيون دو لا فاكتور؟ شنو الوظيفه ديال لا فاكتور؟ الفاتوره شنو الوظيفه؟ دونك سي ان دوكيومون اسونسيال، سي ان دوكيومون كوميرسيال اسونسيال. هي لا باز كيف قلنا دو توت انريجسترمون كونطابل utilisé دون لاكتيفيتي دو لونتربريز، سواء هاد لاكتيفيتي كوميرسيال ولا اندستريال ولا دو سيرفيس. ضروري لونتربريز دير اون فاكتور. والقانون المشرع المغربي ولا كيف تنهضروا على لا لوا 988 du code de commerce تيفرض على les commerçants de tenir une comptabilité conforme à la loi. ou bien sûr خصهم يغارديو هاد لي فاكتور، تبقاو عندهم لي فاكتور pendant 10 ans، لمده ديال 10 سنوات. aussi faut-il connaître ces fonctions, les différentes catégories ainsi que les mentions obligatoires. يعني ملي تنهضروا على لا فونكسيون ديال لا فاكتور c'est ce qu'on appelle une pièce justificative. هي كم واحد الدوكيمون اللي هي ضروري كوم كوا سي ان بروف، دليل بان الفورنيسور تيتسال الكليان واحد المبلغ مالي. الا ما كانش عنده لو دوكيمون ديالو، ما عندوش البروف، يعني ما غاديش ما يقدر يوقعوا في مشاكل. دونك هادشي علاش المحكمه الا مشيتي للمحكمه غادي يطلبوا منك لو دوكيمون كونطابل اللي هي لا فاكتور. Donc les différentes catégories ديال les factures هما كاينه فاكتور دوا الى فاكتور افوار. هادو هما الانواع ديالهم. انسي لي مونسيون اوبليغاتوار. اشنو هما الحوايج اللي خصهم يكونوا مكتوبين في الفاكتور؟ داكور. كيف قلنا سي ان بروف اون دروا كوميرسيال الى دروا فيسكال. دونك مثلا في الدروا كوميرسيال يعني كوم بروف اونتر لي كوميرسون، ولكن في الدروا فيسكال انطلاقا من هاد لي فاكتور ليطا تتحسب مثلا شحال عندهم ديال لي شارج، شحال عندهم ديال لي برودوي باش تحسب عليهم الضريبه، مثلا الضريبه على الشركات. دونك غادي نشوفوا شكون هما لي مونسيون اوبليغاتوار. دونك بالنسبه لا فاكتور فيها مجموعه من لي زيليمون اللي هما اوبليغاتوار.
توجور لا دات. لا دات يعني كل فاكتور خصها تكون فيها لا دات ديالها. مثلا لو 1 2021 داكوغ، درت واحد الفونت ولا واحد الفونت في واحد لا دات، خصو يدار في لا دات ديالو. لا دينوميناسيون فاكتور، علاش ضروري اي فاتوره غادي تلقاو فيها السميه تلقاو مكتوبه فيها فاكتور. نيميرو دوردر، شنو هو النيميرو دوردر؟ دابا مثلا اول فاتوره غادي ندير مثلا لو 1 فاكتور 1 2021. لا دوزيام فاكتور غادي تكون اوبليغاتوارمون 2. troisième فاكتور خصها تكون 3 2021، يعني بار اوردر. او كاو اننا ما درناش لي فاكتور بار اوردر، يعني دي مانيير كرونولوجيك، راه لا كونتابيليتي اي روجوتي. داكور، ما ترفض لينا لا كونتابيليتي، يعتبروا بان كاين تما شي فالسيفيكاسيون، كاين شي الفخود، كاين الغش. لو نو و لا ريزون سوسيال دي فوندور اي داشتور، يعني السميه ديال الفورنيسور، السميه ديال الكليان. داكور، كاين ايغالمون نيميرو دي ماتريكولاسيون او ريجستر دو كوميرس، يعني ار سي، لا فورم جوريديك دو لا سوسيتي، وا سوسيتي انونيم ولا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. لو نيميرو دو لا باتونت ما بقاش تسمى الباتونت، تسمى لا تاكس بروفيسيونيل. Le mode et le délai de règlement. Le mode de règlement إما en espèces, إما par chèque bancaire, إما par lettre de change, إما virement على حساب le moyen de règlement. Et la date. Le prix unitaire d'achat. يعني كل unité شحال تتساوي. La quantité facturée, le montant hors taxe. يعني شنو hors taxe؟ يعني hors TVA. يعني خارج TVA. Les réductions de majoration, remise, rabais, remise, etc. Et le taux de TVA éventuellement. Wesh le taux de TVA 20%, le taux de TVA 7%, le taux de TVA 14% ou l'a dit %, ça dépend du taux appliqué par la loi. Très bien. بالنسبة la facture, تكون فيها ما يسمى des réductions. عندنا جوج أنواع ديال les réductions. عندنا les réductions commerciales وعندنا les réductions financières. Commençons par les réductions commerciales. متخفيضات تجارية تتسمى brièvement les 3 زير. علاش سميناهم 3 زير؟ بويسكو عندي غابي، تخفيض، غوميز، ريستور. غابي، غوميز، ريستور. دونك بالنسبة للغابي هو واحد التخفيض اللي تيكون اكسبسيونيلمون، تيكون مرة ما تيكونش دائما، ولكن علاش تيعطي الفورنيسور للكليون؟ حيت عنده بويسكو عنده ان بروبليم دو كاليتي، مثلا المشكل ديال الجودة ديال المنتوج اللي تيبيع ليه تيكون شي ناقصة في الكاليتي. بوغ ايفيتي لو روتور دو مارشانديز، باش ما يرجعش الكليان السلعه، تيعطيه واحد التخفيض، واحد 5% ولا 10% ولا 2% على حساب من الثمن ديال السلعه. لا نون كونفورميتي ولا ديفو دو كاليتي، او بيان كاينه ايغالمون بور روتار دو ليفريزون، كاين ايغالمون حتى الغوتار تعطل عليه في التسليم، اتفق معاه على واحد لا دات، ولكن تعطل عليه هذيك لا دات، لو كليون شويه غادي كيف تنقولوا تيتقلق، تيقول ليه صافي سي بون هاد لافير بيناتنا ما غاديش نكملو، دونك غادي جو شيرشي ايور، يعني غادي نمشي نبحث انا ان اوتر فورنيسور. دونك تيقول لي الكليان الفورنيسور تيقول لي نو اتون غادي نقص لك من الثمن ديال السلعه 2% 3%، سا ديبون لا كونتيتي اللي اتفقوا عليها. ايغالمون كاين غوميز هو واحد التخفيض اللي تيتعطى ابيتيالمون، يعني ديال مانيير ابيتيال، ديال مانيير يعني يوميا ولا كل مره تيكون شي افير، ولكن لا شي تعطى pour les clients fidèles. تيتعطى لي كليون فيديل. داكور، تيتعطى لي كليون فيديل. ان كليون فيديل يعني لامبورطونس دي فونت، يعني كليان تيشري عندهم شاك موا واحد لا كونتيتي كبيره تيحققوا من واحد الشيفر دافير، دونك تيحاولوا ينقصوا لهم من الثمن واحد 2% 3% 4%، صديق. كاين ايغالمون ريستورون. هاد الريستورون تيتعطى في لا فان داني، ولكن تنشوفوا اشنا بحال تنديروا واحد الكلاسمون ديال لي كليون ديالنا، كل كليان تنحاولوا نكلاسيو بار اوردر، كل كليان شحال لو شيفر دافير اللي حققنا معاه مثلا في 2020، وتنعطي واحد الغوميس بوغ غاردي داك لا غولاسيون باش يبقى معنا لاني بروشين. دونك باش نشوفوا هذه المساله ديال الريستورن غادي ناخذوا ان اكزومبل. دونك بالنسبه ليكزومبل اللي غادي نخدموا عليه، مثلا عندنا لا سوسيتي، نديرو هنا 2020 من الاحسن، لا سوسيتي الفا. داكور، لا سوسيتي الفا عطات مثلا شرات من عند واحد اون اوتر سوسيتي 50000 درهم، سوسيتي بيتا شرات 70000 درهم، وسوسيتي غاما شرات 90000 درهم. هاد الفورنيسور ديالهم لاني بروشين اللي هي لاني 21 تيعطي واحد 2% تينقص ليهم على الثمن ديال السلعه. هذا تينقص ليه 3% وهذا 5%. علاش؟ حيت الا تلاحظوا معايا بان هذا هو الكليون هذا هو الكليون 2، هذا هو الكليون 3، ولكن باش يغاردي داك لا غولاسيون
d'amitié, donc la relation d'affaires avec les clients ديالهم. Donc تشدوا هذا المونطون هذا تنضربوه في البورسونتاج. Donc voilà un modèle de facture. داكور كيف قلنا تيكون عندنا الفورنيسور ديما هنايا العنوان ديالو الامور ديالو هنا لا دات دو لا فاكتور هنا دوا بويسكو لو كليون سافاري كار دوا بايي لو مونطون دو لا ترونسبور شرف داكور اس ا ار ال هي لا فورم جوريديك هنا مجموعه من المعلومات لا فاكتور نيميرو 15 الباتونتا مثلا هي بور سامبليفيي ار سي بور سامبليفيي تيكون عندنا المارشونديز لا كونتيتي البري يونيتير المونطون تناخذوا 30,000 درهم فوا 10 تعطينا 300 نقص لي واحد الغميز ديال 5% تنشدو هذه نضربوها في 5% باش نحسبوا النت كوميرسيال 1 30,000 ناقص 1500 تيعطي واحد الغميز 2 ديال 10% مثلا اكسيتيرا. دونك من بعد تيحسب لا تي في اللي تتمشي للدوله تيعطينا لو تي تي سي كومون كالكولو تي تي سي تنشدو هذا المونطون اور تاكس بليس المونطون دو تي في. دونك هنا من بعد غادي نرجعوا ان شاء الله للتمارين وغادي نشوفوا لا ميثود دو كالكول دو لا فاكتور.